السلام عليكم ورحمة الله. المخطط القادم: احتلال 4 دول عربية، والبداية بهذه الدولة مع أخطر توقعات وتنبؤات عالمة الفلك اللبنانية ليلى عبد اللطيف. في البداية ما ننساش نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلنا كل التوقعات. وأهلا ومرحبا بكم معنا من جديد في أخطر حلقة توقعات لعالمة الفلك اللبنانية ليلى عبد اللطيف، حيث تتوقع للمرحلة المقبلة، والتي قالت فيها بأن الكيان المحتل لم يكتفي عن اعتداءاته على الأراضي العربية، سوف يقوم بضرب بعض المواقع خلال المرحلة المقبلة بقصد تهجير سكانها وفرض حالة من الذعر بين الناس. قالت ليلى عبد اللطيف: إنني أرى وأقول من مخيلاتي الكيان المحتل تذهب إلى رسم ما أسمته إسرائيل بإسرائيل الكبرى داخل الأراضي العربية من فلسطين، بدءا باحتلال كل من لبنان، مرورا بكامل الأراضي السورية والأردنية، مرورا بأجزاء من العراق، وصولا إلى السعودية. ومن هنا تقول ليلى عبد اللطيف: أقول لكم لم ولن ينالوا أبدا من تلك الدول، ولا من جيوشها الباسلة، ولا من شعوبها الكاسرة التي قالت أراها ستقف يدا بيد في وجه أي عدوان، حتى أنني أرى أن كل الأحزاب والفصائل والطوائف سوف تتحد وتتوحد وتصبح يدا واحدة، وتقضي على كل هذه الأنواع من الاعتداءات، ووقف أعمال العنف والتخريب، وقطع أيادي كل معتد على الأراضي العربية. وبعدها سنرى الانتصار بإذن الله. سترتفع رايات النصر التي قالت عنها سيدة التوقعات: أراه قادم وآت لا محالة بعد كل هذه المعاناة والظلم. قالت ليلى عبد اللطيف: إننا سنسمع من جديد خلال الفترة القليلة المقبلة عن موقف أمريكي حاسم يجعل الكيان المحتل يتراجع ويتوقف عن مواصلة العمليات العسكرية ضد إيران وغيرها. وهنا سيكون الحدث. قالت: أرى أن بعض الدول الأوروبية سوف تتأثر كثيرا من تداعيات هذه الحرب، ويطالها التغيير والتقسيم، وهو آت لا محالة خلال السنوات والمراحل القادمة. كما أرى أن الاقتصاد الأوروبي يتعرض للانهيار، وأمريكا سوف تتراجع على الصعيدين العسكري والاقتصادي، مع حدوث موجة من الاضطرابات والبلبلة في الفترة المقبلة. الأحداث القادمة على المنطقة، قالت عنها ليلى عبد اللطيف، سوف تحمل معها مشاهد هجوم أو انفجار يطال أحد المنشآت النووية في دولة كبيرة. لا أستبعد أن يكون هذا الانفجار مدبر ومقصود. ستكون المنطقة خلال الفترة المقبلة على أبواب التغيير الكبير والمفاجآت الصادمة التي سيشهدها العالم خلال عام 26 أو الفترة المتبقية من العام. أمريكا ستكون تحت رحمة الطبيعة بسبب إعصار مدمر وخطير يضرب بعض الولايات، مع حدوث كوارث هي الأخطر في تاريخ أمريكا. قالت ليلى عبد اللطيف في توقعاتها: سنسمع عن حدث بارز ولافت يضع الرئيس ترامب في موقف محرج للغاية. قالت: أنا لا أستبعد أن يكون بسبب الحرب ضد إيران، مما سيجعل موقف الرئاسة محط الأنظار والإعلام، وسنراه خارج الصورة السياسية بشكل نهائي. سنسمع تحذيرات أمريكية من أزمة عالمية قد تصبح خطيرة سيكون مصدرها أحد البنوك. قالت: سنرى خلال المرحلة المقبلة حربا أهلية داخل أمريكا، مع وقوع حدث خطير مع نهاية عام 26. وأيضا تقول ليلى عبد اللطيف من ضمن توقعاتها أننا سنرى زعامات أو قيادات
احتجاجات من الصف الأول سنراها تختفي أو تغيب عن الساحة السياسية خلال الفترة القادمة بشكل مفاجئ. سنسمع وسنرى هجوم يطال بعض المقرات والمراكز الإسلامية في عدة دول عربية وأجنبية خلال الفترة القادمة، وخصوصا أنني أرى خطرا كبيرا يهدد المقامات الدينية المسيحية والإسلامية في عدة دول توقعت بهجوم أو اختراق إلكتروني سيصيب أنظمة حساسة في دول العالم. قالت بأن الخسائر ستكون فادحة وتكون أيضا جسيمة. سنرى طائرة تحمل عددا من أسرى الحرب من وإلى، ولا أستبعد وجود عدد كبير من السجناء داخل هذه الطائرة، والفرحة على الأرض تملأ شاشات الإعلام. من توقعات ليلى عبد اللطيف قالت: أرى أجواء التهديد والخطر تحوم حول عدد من الجيوش العالم خلال الفترة القادمة وأكثر الدول. قالت: أراها تتأهب وتستعد لمواجهة هذا الخطر حفاظا على أمنها وشعبها وأراضيها. الجيش الروسي والجيش الصيني والجيش الكوري سيكونوا في قلب هذه الأحداث. رؤية روسيا مع نهاية عام 26 قالت عنها ليلى عبد اللطيف: سنراها تحسم الحرب في أوكرانيا، والرئيس بوتين يحتل وسائل الإعلام، والرئيس زيلينسكي يتصدر نشرات الأخبار والحدث. قالت: أراه بعيدا عن أوكرانيا ولا أراه موجودا في الحياة السياسية في المرحلة المقبلة. أوكرانيا ستكون تحت تصعيد الضربات الروسية عليها، وسيكون الانتصار حليف الرئيس بوتين، ولا أستبعد أن يقوم الرئيس الروسي بضرب أوكرانيا أو بضرب حلفاء أوكرانيا. أرى في المرحلة المقبلة هذه الأحداث بتقسيم أوكرانيا وفصلها عن محيطها من أجل إنهاء النزاع والحرب. أرى بعض دول الاتحاد السوفيتي سوف تطالع هذه الأحداث وهذا التغيير. سنرى احتجاجات ومظاهرات حاشدة في تركيا، وكل الأنظار تتجه وتركز على الرئيس التركي أردوغان لحدث غير متوقع. كما سيكون وزير الخارجية التركي حديث الإعلام ومحط الأنظار جراء هذا الحدث البارز والملفت. سوف نسمع خلال المرحلة المقبلة عن قرار مفاجئ بعزل أحد الرؤساء الدول العربية بشكل مفاجئ. هذا الرئيس سوف يهرب ويختفي فجأة عن الأنظار حتى تبدأ الأسئلة عن اختفائه في الإعلام. سوف تظهر الحقيقة بعد فترة، وهنا المفاجأة والمؤسفة التي ستصدم الجميع: قد يكون هذا الرئيس لدولة تعاني من ويلات الحرب. قالت ليلى عبد اللطيف بأن رئيس إحدى الدول سنراه في المحكمة وتحت قوس العدالة يخضع للمحاكمة. نراه خلف القضبان ومن داخل أحد سجون الدولة. رئيس أحد دول العالم يتعرض أيضا لحادث سير، والأجواء تثير القلق الكبير ويحيطها الغموض والكثير من علامات الاستفهام. أعزائي، ما ننساش مع النهاية نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلنا كل التوقعات الجديدة. شكرا لكم وإلى اللقاء.